بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوري أبطال أفريقيا الجولة الثانية، يعني زي ما انتهت الجولة الأولى بمفاجآت سارة للبعض ومفاجآت غير سارة للبعض وحاجات متوقعة للبعض، الجولة الثانية قد تحمل الكثير من الإثارة. هنتكلم عن توقعات الجولة الثانية ومين هيلاعب مين، وكمان مين أفضل لاعب في الجولة الأولى، أفضل حارس مرمى، أفضل فريق، وكمان ممكن نتكلم قبل التوقعات عن قصة الدوري السوبر الإفريقي اللي مقرر إقامته للاتحاد الأفريقي عمال يزن عليه بقاله فترة. ممكن بعد إذنك تعملي لايك وسبسكرايب في القناة. وداني حاجة نسيت بس قبل ما أتكلم عن الكلام ده كله، أشكركم شكر جزيل، شكر كبير جدا جدا على كل الناس اللي كانت بتدعي للوالد في الفيديو اللي فات إن ربنا يشفيه ويعافيه، والحمد لله تقبل الله دعاءكم، والحمد لله الحاج بقى أحسن وأفضل كتير. فشكرا جزيلا، شكرا من هنا لغاية السنة اللي جاية، شكرا شكرا كتير. يلا بينا نخش نتكلم عن دوري السوبر الإفريقي وتوقعات دوري أبطال أفريقيا للجولة الثانية. يلا بينا، تعالوا نخلي البداية في دقيقتين 3 كده عن قصة دوري السوبر الإفريقي اللي الاتحاد الأفريقي عمال يزن عليه. أولا، هو طالما الاتحاد الأفريقي بيزن فاعرف إن هي مش جاية من دماغه، هي جاية من الفيفا. إنفانتينو هو اللي بيقرر إن هو يدخل الأفكار دي في أفريقيا. يعني مثلا على سبيل المثال، دلوقتي في دوري أبطال أفريقيا قاعدة إلغاء الهدف في مباراة العودة، إنه لما بيكون الفريق بيجيب هدف بره ملعبه بيتحسب له ب2. دلوقتي في دوري أبطال أوروبا اتلغت القاعدة دي. خدها عندك يا معلم، من السنة الجاية أو بكتير قوي اللي بعدها هيتم تطبيقها في أفريقيا. دلوقتي الكلام على دوري السوبر الإفريقي اللي بيتقال عليه إنه هيتلعب كالتالي، زي ما هقولك كده بالظبط. قرروا إن هم يقسموا القارة 3 أجزاء: شمال إفريقيا واللي فيها الحلويات كلها، غرب ووسط أفريقيا، وجنوب إفريقيا والحتت اللي باقية من أفريقيا. يعني من الآخر قسموا أفريقيا 3 حتت. كل مجموعة في القارة هيبقى فيها 8 فرق بالظبط. طب وبعدين كل الفرق ال8 هيلعبوا بعض ذهاب وعودة. يعني مثلا وعلى سبيل المثال شمال افريقيا اللي فيها المغرب ومصر والجزائر وتونس وليبيا وممكن كمان يضم معاهم السودان، كل اللي انت شايفهم دول هياخد منهم 8 فرق بس. كل فرقة فيهم هتلاعب ال7 التانيين ذهاب وعودة. يعني خد عندك 14 مباراة في دوري المجموعات فقط. بيتأهل من ال3 المجموعات دول الأوائل ال5. يعني من ال8 بتوع شمال أفريقيا هيتأهل 5، وال8 بتوع وسط وغرب أفريقيا هيتأهل كمان 5، والدول بتاعت جنوب أفريقيا هيتأهل منهم 5. دول الإجمالي بتاعهم 15 فريق. طب وال16 يا عطيتو؟ الفرقة رقم 16 هتكون الفرقة صاحبة التصنيف رقم 6، أفضل سادس في أفريقيا كلها. كده بقوا 16 فرقة. خد عندك بقى بعد ما تكر ال 14 مباراة دول هتلعب دور ال16 ذهاب وعودة، دور ال8 ذهاب وعودة، قبل النهائي ذهاب وعودة، ويمكن كمان يجاملك قال يعني مش عاوز يعمل لك إجهاد فيلعب لك النهائي من مباراة واحدة. فتلاقي نفسك كفرقة عشان توصل لنهائي دوري أبطال أفريقيا محتاج تلعب 19 مباراة. 19 مباراة. طب أنا كفرقة من مصر على سبيل المثال بلعب مبارياتي كلها بالعافية، وأنا يا دوب بلعب 10-12 مباراة خلال دوري أبطال أفريقيا بالعافية. إزاي هتلعبني 19 مباراة؟ ده دوري محلي، يعتبر دوري محلي. 19 مباراة عشان أوصل للفاينل، ده رقم 1. رقم 2، إيه العدل في كده إنك تحط مثلا أهلي وزمالك وترجي ونجم ووداد ورجاء وسطيف وبلوزداد ومريخ وهلال كل دول في مجموعة واحدة، في مقابل إن في فرق تانية هتلاقي نفسك بتلعب بحورية كوناكري، وهتلاقي نفسك بتلعب في أمازولو، هتلاقي نفسك بتتكلم على القطن الكاميروني، دول في مجموعة. إيه يا عم الظلم ده؟ كل دول يموتوا بعض ويصعد منهم 5، في مقابل إن الناحية التانية ممكن تلاقي نفسك بتلعب مع فرق جاية من آخر غيابات الجب في الكرة. إيه العدل في الكلام ده؟ مستحيل طبعا. ضيف على كده حاجة كمان، بأي حق وبأي عدل تختار انت بنفسك 8 فرق من كل شمال افريقيا؟ ليه اهلي وزمالك من مصر؟ ليه مثلا ما يبقاش زمالك وبيراميدز؟ انا حطيت الاهلي على جنب مثلا عشان الناس تبقى مش واخده الموضوع بشكل شخصي. ليه ما يبقاش بيراميدز والمحله؟ ليه ما يبقاش مثلا في الافريقي والنجم؟ ليه لازم الترجي والنجم مثلا؟ انا بديك على سبيل المثال. يعني على اي اساس هيتم اختيار ال8 فرق بس من كل دول؟ طب
البطولة دي مسارها ومصيرها هيكون ايه لو مثلا لم يشترك فيها الاهلي والترجي والزمالك والوداد مثلا؟ البطولة دي هيبقى مصيرها ايه؟ انا شايف فيها جزء كبير جدا من الظلم وعدم الحيادية. هم بيبصوا لها وبيغروا الناس بالمال، ان الفرقة اللي هتكسب البطولة هتاخد لها 10 مليون دولار. طب ما هو ده برضو مش عدل، ده مش عدل. العدل فين؟ هي البطولة دي اولا الاتحاد الافريقي خد موافقات الاتحادات، يعني الاتحادات الاهليه لكل بلد وافقت على البطوله، فخلاص البطوله ستقام مش من البطوله اللي جايه، لا اللي بعدها. فالاختلاف هنا هيكون على شكل البطوله نفسه هيبقى عامل ازاي. والى ان يستقروا خليني انا ابدي اعتراضي على هذه البطوله من الان، واتمنى الا تنفذ وتستمر في وضعها الطبيعي. الافضل والاقوى واللي عنده استمراريه هو اللي يستحق وهو الجدير بلقب بطل افريقيا. دلوقتي سيبنا من الكلام الكتير ده ويلا نخش على الحلويات اللي بنحب نتكلم عنها. مباريات الجوله الثانيه من دوري ابطال افريقيا وتوقعاتي للنتيجه، وفي الاخر خالص هبقول لكم افضل لاعب وافضل حارس وافضل فريق في الجوله اللي فاتت. فيلا بينا. طيب خليني ابتدي معاكم المباريات وتوقعاتي لنتائجها على حسب هتتلعب ازاي بالاولويه. يعني مثلا دوري ابطال افريقيا الجوله الثانيه هتبتدي اولها يوم الجمعه الساعه 6 مساء بتوقيت القاهره. هلال السودان قدام اهلي مصر. الاهلي بعد ما لعب هلال السعوديه في كاس العالم للانديه قرر انه يلعب هلال السودان في كاس دوري ابطال افريقيا، في دوري ابطال افريقيا. طيب الاهلي والهلال مباراه مش سهله اطلاقا. لغايه 20 يوم فاتوا او شهر فات لم يكن مقرر اين سيلعب الهلال مبارياته. ما كانش لسه متحدد له ملعب لان ملعبه ما كانش على احسن حال، ما كانش كويس، ما كانش يصلح لاقامه مباريات كبيره عليه. بقدره قادر بتدخلات معينه بكم قرش اتصرفوا ملعب الهلال بقى مسموح الاقامه عليه للمباريات، وينفع الهلال يلعب مبارياته عليه. والبدايه مع الاهلي. اخر مباراه للاهلي والهلال مع بعض كانت في السنه اللي الاهلي حقق فيها التاسعه، والاهلي خرج من هلال ام درمان بمعجزه الهيه على مستوى الاداء والنتيجه وعلى مستوى الارواح ولله الحمد. حصل مشكله كبيره جدا واللي عاوز يرجع يتفرج عليها اليوتيوب مليان. المجموعه اللي كان الاهلي فيها مع النجم والهلال بيتنافسوا كلهم على اللي يتصدر المجموعه. الهلال كان بينه وبين التأهل ثانية واحدة، يسجل هدف في الأهلي في الدقيقة 97 يلغي رضوان جيد الحكم المغربي أو الجزائري المغربي، ويلغي الهدف والأهلي يتأهل. طب الأهلي مباراته اللي جاية دي صعبة جدا قدام الهلال، صعبة جدا. الهلال ب 15,000 متفرج وقد يزيدوا لأكتر من كده. والأهلي عنده مشكلة إنه بعد دايما البطولات الكبيرة والأداء الجيد في بطولة كبيرة أول مباراة بعدها بيحصل له دروب. هل يستمر هذا الدروب؟ هل يتفوق الهلال ويعوض هزيمته الأولى قدام سان داونز في جنوب أفريقيا اللي بالمناسبة ما كانش فيها أدائهم جيد إطلاقا في غياب مهاجمهم محمد عبد الرحمن؟ هل سينجح الهلال أم سيتفوق الأهلي؟ هو ده اللي هنشوفه. توقعاتي للمباراة دي بتقولي إني مش متفائل الأهلي شوية، ولكن إذا كان في نتيجة عقلانية ممكن الواحد يتكلم عنها فهي نتيجة التعادل. كم؟ 1-1. طيب المباراة اللي بعدها في يوم الجمعة هتكون أمازولو مع حورية كوناكري. أي نوع من أنواع الفتي، أي حد تشوفوه بيتكلم على حورية كوناكري وأمازولو وماسك ورقة وقلم وعمال يحلل في كلامهم اعملوا له أنفولو على طول. ما انا مش هقعد احلل في حوريه كوناكري وامازون، يعني العمليه الدماغ مش مستحمله بصراحه، واكتر من كده هبقى بفتي. يعني نتيجه ان انا شفته في مبارياتهم في قدام وفاق ستيف وقدام الرجاء، فانا ممكن احكم لكم كده اقول لكم النتيجه وخلاص، انما شرح تفاصيل فنيه ابقى راجل بفتي. يعني العمليه مش ناقصه فتي بصراحه. توقعاتي للمباراه دي تفوق امازون 1-0 لانه بيلعب على ملعبه. انا حقاني معاك. خش على اللي بعده، اسمع كلام اخوك. اللي بعده حلويات بقى، اللي بعده كلام ينفع نتكلم فيه. وفاق سطيف قدام الرجاء. وفاق سطيف جزائر، الرجاء مغرب. المباراة في الجزائر. مباريات مغرب وجزائر مش محتاجة كلام، عظمة. وفاق سطيف يفوز 1-0 على حورية كوناكري في غينيا. والرجاء يتفوق 1-0 على أمازولو
في المغرب بقدم متولين محسن متولي. مباراة كبيرة، اللي هيحسمها هيتصدر البطولة المجموعة بدري. مباراة قوية جدا. طبعا في حالة حضور الجمهور الجزائري اعتقد ان وفاق السيف مش هيلعب على ملعبه، هو هيلعب على ملعب تاني اتوقع، ويا رب تكون المعلومة صحيحة، ولو غلط اكتبوها لي في الكومنتات واعذر اخوكم يعني. بس في اي حال من الاحوال الجمهور الجزائري في اي ملعب والله ما فارقة، مش فارقة، جمهورهم قوي جدا وهيفرق معاهم بشكل كبير جدا. تيجي تكلمني عن مباراة الرجاء ووفاق سيف تتوقع فيها ايه؟ هنا بقى ممكن يزعل مني الرجاوية شوية، رغم ان انا شفت مباراة الرجاء وكانوا عاملين مباراة مميزة جدا، لكن انا بتوقع تفوق سطيف بهدف لبلاش. اتوقع تفوق وفاق سطيف على الرجاء 1-0، ويمكن اطلع غلطان وهيجوا ياكلوني المغاربة بعد المباراة ويقولوا لي كلامك غلط، بس معلش التوقعات ملهاش كبير ويمكن اكون غلطان، وزي ما المغاربة بيتفرجوا ويقولوا لي يا رب تطلع غلطان، تعالوا لي بعد الفيديو وقولوا لي ايه اللي حصل في التوقعات اللي انا بتوقعها. يلا بينا نخش على المباراة اللي بعدها. المباراة اللي بعدها هتكون يوم السبت، المريخ قدام صن داونز، دول في مجموعة النادي الأهلي. المريخ ما لعبش ولا مباراة لأن مباراته الأولى كانت قدام النادي الأهلي، اللي ساعتها كان الأهلي بيلعب في كأس العالم للأندية عقبال عندكم، وصن داونز لعب مباراته الأولى قدام الهلال في صن داونز في جنوب إفريقيا، وانتهت بفوز صن داونز بهدف للا شيء في مباراة كانت هزيلة جدا بصراحة، كانت مباراة معفنة يعني مش عايزة، ما علينا يعني. المهم المريخ لما بيلعب صن داونز هنا ما تقدرش تقلل من المريخ اطلاقا، المريخ فرقه كويسه على فكره، والتقليل من فرق من المريخ انا ما بحبوش. ليه بقى؟ المريخ والهلال يا جماعه مهما كان الوضع، لا فرقتين ليهم تاريخ، والفرق العربيه عندها عزه وكرامه شويه، هم يمكن كعرب بنتنطط على بعض، لكن تلاقيهم قدام فرق جنوب وغرب افريقيا العمليه ماشيه بالحب، كسبوا خسروا. لكن انا بتوقع مفاجاه في المباراه دي. تسالني ليه؟ اقول لك معرفش، ما انا لسه ما اتفرجتش على المريخ في دوري الابطال، لكن انا بقول لك اهو انا بتوقع شبه مفاجاه في المباراه دي، وبتوقع فوز المريخ 1-0 على صن داونز. تسالني ليه؟ اقول لك مش بتاعتك، ما تسالنيش يا بيه، تعالى لي بعد الماتش ونتناقش. في نفس اليوم بيترو اتلتيكو قدام الوداد المغربي. بيترو اتلتيكو لعب قدام الزمالك في القاهره هنا، وكان قاب قوسين او ادنى من تحقيق مفاجاه كبيره. شوط اولاني بيخلص 2-0 لبيترو اتلتيكو على الزمالك في استاد القاهره، ودي مفاجاه كبيره. الزمالك مهما كان عنده مشاكل، عنده اختلافات في مجلس الاداره، عنده اختلافات فنيه، لكن يظل الزمالك هو الزمالك. لما يتغلب 2-0 من بيترو اتلتيكو في بدايه المجموعه فلا دي مفاجاه. لكن تغييرات الزمالك وكارتيرون بنزول اوباما اللي بيسجل الهدف الاول، ثم محمود حمدي الونش واحد من نجوم منتخب مصر في الكان الاخيره بيسجل هدف في الدقيقه 94 بيتعادل بيه الزمالك، خلى المسافه قريبه. بيترو اتلتيكو هيلاعب مين بقى؟ هيلاعب الوداد. مباراه قويه جدا. الوداد حاجز مكانه بشكل اساسي في سيمي فاينال البطوله على الاقل في اخر 3-4 سنين، اسم من الناس اللي دايما في المعادله الصعبه لبطوله دوري ابطال افريقيا. الوداد بيكسب البطوله وبيوصل مع الاهلي يكسبه، يلعب مع الترجي ويحصل مشكله ما ولكن وصل للفاينل، ثم بيوصل قدام الزمالك وبيوصل لغايه سيمي فاينل. فاحنا بنتكلم قدام الاهلي لان الرجا اللي كان بيلاعب الزمالك بيوصل قدام الاهلي للسيمي فاينل، بيوصل السنه اللي فاتت وبينه وبين الفاينل مفيش يا ولاد، ويهزموا من كايزر تشيفز. ازاي؟ ما تسالنيش. مباراه تاريخيه بيندم عليها جمهور الوداد لغايه اللحظه اللي احنا فيها، لكن يظل في الاول وفي الاخر الوداد هو الوداد. لكنها مباراه صعبه جدا قدام فريق قوي جدا وهو بيترو اتلتيكو، فرقه بتلعب كره على الارض حلوه قوي. لو عاوزين توقعاتي في المباراه دي، فهي انا بتوقع فيها مفاجاه كمان. انا عارف ان انا ممكن تكون توقعاتي غريبه، لكنها مفاجاه كمان. المباراه دي انا بتوقعها تعادل بمعاناه للوداد، لكن في سنه جوايا كده، سنه كده بتقول لي ان الوداد هيعاني وممكن يتغلب، بس عشان يعني ايه ما بقاش بقول اي كلام احسبوها عليا تعادل، بس انا قلقان وممكن ايه تبقوا تاخدوا بالكم، بقول شاكك ان الوداد ممكن يتغلب المباراه دي، بس ما علينا عشان جمهور الوداد ما ياكلنيش. خلينا نخش على المباراه اللي بعدها. جالاكسي بوتسوانا هيلاعب الاتوال النجم الرياضي الساحلي. جالاكسي لاعب الترجي في رادس في استاد حماد العجربي، صح كده يا ولاد؟ في استاد حماد العجربي، واترزع 4.
اللي هو بسم الله الرحمن الرحيم ترخ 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 بره يا كلب 4. على الجانب الاخر النجم الساحلي كان بيلاعب شباب بلوزداد. الكره الجزائريه يعني بتتحرك وبتزق نفسها لقدام على مستوى الانديه، وده شيء بالنسبه لي مبهج يعني، لانهم دايما بيصنعوا الفرق وبيخلوا البطوله شكلها حلو. فاحنا هنا بنتكلم على ان الجالاكسي عاوز يعوض، وفي ملعبه الفرق دي على ملعبها ما تطمنش يعني، لكن يظل النجم هو النجم ويقدر النجم الساحلي انه يعمل مباراه مع جالاكسي هناك. لان مقارنه باللي انا شفته النجم الساحلي قدام بلوزداد، جالاكسي قدام الترجي، فالنجم الساحلي في مهمه سهله ان لم تكن بيصعبوها على نفسهم. فانا توقعاتي للمباراه دي هي فوز النجم الساحلي على جالاكسي في بوتسوانا 1-0. دي هتبقى الساعه 6. الساعه 6 برضو في نفس اليوم اللي هو يوم السبت الزمالك هيلاعب ساجرادا سبيرانزا بره مش في ملعب، مش في القاهره، بره. من غير كلام كتير انا بتوقع الزمالك يكسب 2-0. ما تسالنيش ازاي، انا بتوقع ان الزمالك هيكسب 2-0 بره ملعبه. وطبعا نظرا لان انا توقعت ان بترو اتلتيكو والوداد هيتعادلوا، فانا كده خليت المجموعه اتنيلت بنيله. فيعني معلش دي توقعاتي، واللي عنده حاجه ايه يبقى يقدم شكوى عند الاستاذ شمس فوق السطح. المهم بقى اخر مباراه شباب بلوزداد والترجي يا عيني. جزائر تونس. المباراه هتبقى صعبه جدا. خلي بالكم المجموعه دي هتفضل للاخر، هتفضل شائكه للاخر. ليه يا ولدي؟ خليني بس الاول اقول لك على شباب بلوزداد والترجي، واقول لك ليه هتفضل شائكه للاخر. اولا شباب بلوزداد فريق ابن لذينه منظم، يعني مش عندهم اللعيب اللي تقول يا نهار ابيض ده يتعمل له 1000 حساب وخلي بالك منه عشان ده لوحده بفرقه. لا، دول باكج، دول فرقه، دول مجموعه. وانا بحب الفرق اللي عباره عن مجموعه ما بتعتمدش على شخص. الفرقه اللي بتعتمد على بعضها كمجموعه دي صعب تقول عليهم مش في يومهم، لان بالكتير واحد يبقى مش في يومه، 2 يبقى مش في يومه، لكن ما تلاقيش في 7 8 مش في يومهم. فعشان كده بحذر الترجي من شباب بلوزداد. والترجي في الجزائر هيعاني قدام فريق منظم بهذا الشكل. توقعاتي للمباراة دي هي التعادل والأقرب في الفوز. إن كان في حد أقرب للفوز ما يزعلوش مني الترجوية، أتوقع شباب بلوزداد الأقرب. ليه؟ هنعرف لما نشوف في المباراة. طبعا في كل مباراة في كل دوري أبطال أفريقيا كل دور أنا بحلل الماتشين، الماتش بتاع الأهلي وبحلل ماتش الترجي أيا كان مين الخصم. أنا واخد سكة الترجي والأهلي بقالي سنة أو سنة ونص، ودول الناس بتوعي اللي أنا متابعهم بشكل دقيق وعارف أساميهم ولاعيبتهم وفرقهم وهذا الأمر. هنحاول بأمر الله نضيف معاهم فرقة كمان، وأنا كنت متارجت كده من البدايه، والله من بدايه الموسم ده، ان تكون الوداد هي الفرقه اللي انا بتابعها، لانهم يستاهلوا ده لسبب بسيط جدا. ان فرقه زي ما بقول لكم دايما واصله للفاينل، فلازم ياخدوا حقهم، والناس لازم، او انا شخصيا لازم اتابعهم بشكل كبير لانهم يستاهلوا المتابعه دي. ولكن خلونا بعد الدوري المجموعات ما يخلص او الجوله الثانيه دي ما تخلص نشوف هنقرر نذيع او نتكلم عن مباراه مين تفصيليا غير الاهلي والهلال وطبعا الترجي وشباب بلوزداد. تعالوا بقى اقول لكم ليه مجموعه الترجي وبلوزداد والنجم الساحلي وجالاكسي هتبقى شائكه للاخر. اقول لك ترتيب مباريات المجموعه دي هو السبب اللي هيخلي البطوله دي للاخر مولعه نار. ليه؟ دلوقتي النجم بيلاعب جالاكسي بره، ولنفترض يعني انه نظريا والاقرب على الورق هو فوز النجم الساحلي، هيبقى عنده 4 نقط. على الجانب الاخر الترجي بيلاعب شباب بلوزداد، وان كان برضو نظريا وعلى الورق الترجي اقرب. سيبك من توقعات اللي انا لسه قالها من شويه دي بتاعت واحد دماغه على قده يعني، لكن احنا بنتكلم في الحاجات الحقيقيه اللي ورقه وقلم، يعني بتقول ان الترجي اقرب على سبيل المباراه الاخرانيه اللي احنا شفناها للفريقين، او على سبيل الخبرات، او على سبيل التاريخ مؤخرا في اخر كام سنه، فالترجي اقرب. فانت هنا تيجي تلاقي نفسك بتكلمني على مثلا لو احنا اتكلمنا ان النجم كسب والترجي كسب، فاحنا هنا هيبقى ترتيب المجموعه كالتالي: الترجي 6، النجم 4، شباب بلوزداد نقطه، ثم جالاكسي 0 نقط. طب اللي بعد كده ايه اللي هيحصل؟ اول وتاني المجموعه الاتنين التوانسه هياكلوا بعض،
هياكلوا بعض ماتشين ورا بعض. يعني الترجي والنجم هيلعبوا بعض ماتشين ورا بعض، في حين ان شباب بلوزداد هيلاعب جالاكسي ماتشين ورا بعض. متوقع منه على الورق والقلم يكسب منهم ال6 نقط ويصبح عنده 7، في حين ان الترجي والنجم لو قدر لهم ان في مباراه من الاثنين لم تنتهي بفوز احدهم على الاخر، فالمجموعه دي هتفضل شائكه لاخرها. يمكن ساعتها يكون الترجي وصل 10 نقط وعدى، ممكن يكون الترجي لسه 7 ويعالم، ممكن يكون الترجي لسه 6 والنجم ضرب. بس في الاول وفي الاخر هتفضل المجموعه دي ومباريات الطرفين التونسيين امام الفرقه الجزائريه في اخر جولتين هما اللي هيخلوا المجموعه دي يتحدد مين اللي صاعد منها. تمنياتي للجميع باداء جيد، اولهم الترجي عشان نبقى بس متفقين والناس عارفه القصه دي بالنسبه لي بشكل كبير، ثم اللي يجي. نورتونا يا شباب. ده الكلام عن توقعاتي لدوري ابطال افريقيا. دلوقتي خليني اقول لكم على حاجه بسيطه كده ونخلص بيها الفيديو بسرعه. مين هو افضل لاعب في الجوله اللي فاتت في دوري ابطال افريقيا؟ مين هو افضل حارس مرمى في دوري ابطال افريقيا؟ ثم من هو الفريق الافضل في دوري ابطال افريقيا في الجوله اللي فاتت بس؟ تعالوا اقول لكم. افضل لاعب من وجهه نظري انا في دوري ابطال افريقيا في الجوله الاولى اللي فاتت هو حبيب قلبي محمد علي بن رمضان، لاعب الترجي الرياضي التونسي. الراجل اللي ابتدى البطولة بسم الله ما شاء الله عليه، يعني وخمسة وخميسة في عين الحساد، بهاتريك في مباراته الأولى قدام جالاكسي البوتسواني. ابتدى بهدف في أول دقيقتين، ثم هدف من كرات، هدفين ورا بعض من كرات عرضية سجلهم محمد علي بن رمضان، اللي هو أصلا لاعب وسط، واللي لاعب وسط يسجل 3 أهداف فهنا لا منافسة ولا كلام ولا جدال على إنه يستحق اللقب الأفضل في هذه الجولة. افضل حارس مرمى في الدور الاول او الجوله الاولى هو البلبولي، حارس مرمى النجم الرياضي الساحلي، اللي حافظ لفرقته على الشباك نظيفه بانه يصد ضربه جزاء في الدقيقه 93 او 94 من شباب بلوزداد في تونس. لانك لو اتهزمت المباراه الاولى على ملعبك في مجموعة بتضم شباب بلوزداد والترجي فانت بتصعب مأموريتك بشكل كبير. كون البلبولي يساعد فرقته انه يحافظ على نظافة الشباك في اول مباراة ويصد ضربة جزاء، فاحنا هنا بنتكلم قدام لاعب لازم نقول له شابوه وتستاهل افضل حارس مرمى في الجولة الاولى. وهنا يأتي الدور على من هو افضل فريق في الجولة الاولى لدوري المجموعات. يمكن يكون البعض شايف انه الوداد اللي كسب بثلاثيه، يمكن يكون البعض شايف الترجي اللي كسب برباعيه، لكن انا شايف انه وفاق سطيف الفريق الوحيد في البطوله كلها اللي قدر انه ينجح بتحقيق فوز خارج ملعبه. الفرقه الوحيده اللي كسبت بره ملعبها هي وفاق سطيف. فمن هنا بقول لهم برافو عليكم. وفاق سطيف في وجهه نظر هو الفريق الافضل في هذه المجموعه، لان الترجي بيلعب فرقه متوقع ان الترجي يكسبها، الوداد بيلعب فرقه متوقع انه يفوز عليهم، الرجاء بيلعب فرقه عادي جدا انه يتفوق عليهم. لكن كونك انك تروح تلاعب حوريه كوناكري في ملعب كله عامل زي غيط المانجا في درجه حراره وحش ورطوبه عاليه، وترجع من هناك كسبان وتكون الفريق الوحيد في البطوله اللي كسبان بره ملعبه، فتستاهل يا وفاق، تستاهل يا سطيفي انك تكون افضل نادي في او افضل فريق في الجوله الاولى لدوري ابطال افريقيا. طولت عليكم معلش، لكن هي الكره الافريقيه وهو جوله دوري المجموعات. نورتوني وشرفتوني واشوف وشكم على خير ان شاء الله في فيديوهات تانية جايه كتير. كان معاكم محمد عطيط، وما تنساش لو وصلت لاخر الفيديو تعمل لي لايك وسبسكرايب في القناه، وتعمل لي كومنت تقول لي لو في حاجه مختلفه، حاجه غلط، حاجه عايزنا نتكلم فيها في المره اللي جايه، اكتبها لي في الكومنتات. شوفوا وشكم على خير ان شاء الله في فيديوهات تانية جايه كتيره. السلام عليكم.